البنات السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شارك معكم واحد الوصفة، اللفت المحفور. ها هو غسلته من التراب بحال هكا، باقي ما نقيتوش، عاد غنقيه. غسلته من التراب بعدا. هذا اللفت المحفور والحمص كيجيو خطيرين واعرين. كنحتاجو فيهم شوية التحميره، شوية الكمون، شوية السودانية، شوية البزار، شوية الخرقوم، شوية الكنجبير والملحه. ها هي دقيتها مع الثومه والربيع، دقيت معاهم الملحة صافي. وكنحتاج واحد معلقه صغيرة ديال ال tomate concentrée، مطيشه الحك. ها هما البنات، من بعد ما نقي اللفت ونبدا في المراحل وغنشاركهم معكم كاملين. راه كتجي هاد الوصفة البنات كتجي خطيرة ديال اللفت المحفور والحمص، واقتصادية اقتصادية اقتصادية بزاف بزاف. يعني هادشي كلشي موجود عندك في الدار، الحمص اللفت، كتطلع لك واحد الاكلة غنية وفي نفس الوقت رخيصة رخيصة رخيصة، غنية في بالطاقات ديالها، ولكن في الماديات رخيصة، ساهله ورخيصه. يعني كتغداي مخيرة بهاد الوصفة هادي. انا غنشاركها معكم وتبعوا معايا المراحل وتشوفوا كيفاش كتجي. خوتي من بعد ما خديت التوابل اما درتهم هنايا كاملين في الطنجره، هادوك اللي شاركت معكم، والثومه والربيع غيتشحروا غير واحد شوية، وغندير واحد شوية الماء ونزيد عليه ديك مطيشه الحك ونرميهم ونسد عليهم وتشوفوا كيفاش كيجيو. المهم انا غنتبع معكم المراحل تشوفوا كلشي étape par étape. خوتي بعد ما تقلات معانا ها هي مرقتها بحال هذا الشكل بحال هكا. دابا غناخذ الرمي اللفت بحال هكا، ها هو قطعته على هذا الشكل، قطعته بحال هكا. هذا اللفت المحفور البنات راه كيجي واعر، كيجي فن، وعنده واحد المذاق خاص. ودابا الوقت ديالو موجود، علاش ما نستغلوش؟ كيطيب دغيا وكيجي زوين وكل شيء صافي. وغناخذ ندير الحمص، ها هو الحمص غنرميه دابا حتى هو بحال هكا، رميت مع الحمص صافي. وغناخذ ندير واحد المعلقة، راس المعلقة ديال السمن بحال هكا، راس المعلقة السمن، كتجي غزال، كيجي فن، كيجي واعر، كيحمق فيه صافي. نحركو بحال هكايا، نهبط داك السمينه هكا صافي خوتي، ونسد عليه دابا يطيب. من بعد ما يطيب ونشاركو معكم وتشوفوا كيفاش كيجي واعر، كيحمق، كيجي غزال فن. المهم منين يطيب نتواصلوا. خوتي ها هو طاب معنا الحمص واللفت المحفور، ها هو جا على هذا الشكل. انا غنحط معكم شوية في طبيصيل باش تشوفوا كيفاش كيجي واعر، كيحمق، واحد الريحة طالعه منه ما نقولش لكم، فنه فنه فنه. المهم جربوه قسما بالله ما تندموا عليه، غتوليو مدمنين عليه. انا غادي نحط معكم شوية في طبيصيل وتشوفوا كيفاش كيجي. خوتي ها هو حطيته في الطبسيل، شوفوا كي جا فن، كيحمق، جا واعر. شو المريقه كي خاطره، شو كي معلكه، شو كي معسله، شو كي جات المريقه ديالو واعرة، جا فن، جا كيحمق، واحد الريحة طالعه منه، مذاق لا يقاوم. جربوه راه ما تندموش عليه، راه واعر. كيجي الحمص مع اللفت المحفور كيجي خطير ولا اروع. المهم ما تنساوناش غير التشجيعات والدعم ديالكم و les likes ديالكم، والله يجازيكم بخير وشكرا. لا يخطيكم.